السلام عليكم خياتي، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. اختكم شهرزاد، ان شاء الله راكم بخير. الفيديو تاعنا يلقاكم بخير يا رب. بسم الله ونصلوا على رسول الله عليه الصلاة والسلام. وسمحوا لي على صوتي، راني مقريبيا. واش نقول لكم، غير وجهكم العزيز اللي خلاني نطلع عليكم، مع انه في قناتي الاولى ما قدرتش نصور. ان شاء الله تسامحوني، ان شاء الله نخلفها لكم غير غدوه يعني. Alors حبيباتي، الصبيحه تاعنا تبدا كل واحد واش يحب. انا نحب قهوة كحلة وحدها، اللي تحب قهوة حليب تشربها، اللي تحب لاتاي الصباح تشربو، كاين اللي يحبوا يشربوا tisane الصباح. كل واحد حر فاش يشرب، لكن بدون سكر من فضلكم. اليوم راح نشرب قهوة كحلة برك وندير شريحة تاع توست بزبده الفول السوداني، يعني مليحة، تحسك بالشبع، ما تجوعيش. البنات، حبيت نقول لكم برك لازم يكون بين القهوة تاع الصباح وفطورنا 4 سوايع، يعني 4 سوايع ما تكوني بين الوجبتين ما تاكلي والو à part الماء. هذه حاجة مليحة بزاف. هذه هي خياتي، كيما راكم تشوفوا هنا ندير هذاك التوست تاعي وندير الماء. راني نهضر مجيفه، سمحولي. هذه هي، حبيت نطلع عليكم برك نديرو قهوة تاعنا. وحبيت نحط message اللي تقول لي ما قدرتش ندير الريجيم. اين هي الارادة والعزيمة تاعك؟ كل انسان فينا عنده في خباياه الداخل عنده اراده وعزيمة وعنده طاقه. وين راهم ختيتو؟ وين راهم؟ لازم تبينيهم. هنا كان فطوري، ال coach سمحت لي بزوج براج دلاع، لكن انا كليت غير برج وراني نخدم، عندي خدمة راني نكمل فيها، يعني ان شاء الله ربي يوفقني ويوفق كل مؤمن. Alors راني chargée اليوم. الفطور وجدته لي لينا بنتي، حتى العشا شريناه من برا. يعني والله العظيم غير vraiment مع المرض حكمتني شوية حمى وتقريبيت هكذا، وزيد الخدمة chargée عليا. Alors سلكناها وفوتناها كيما كتبها ربي. افطوري كيما شفتو، شوية طوماطيش، زوج حبات بيض، شلاضه بكمية مليحة، ملعقة زيت زيتون وعصره قارص والدلاع. يعني مسموح لكم زوج براج، يعني الله يبارك كمية وفيره. هذا برج وعمر لي bol. هذه هي خياتي. العشاء تاعي كان تاني غير شوية شلاضه ودجاج محمر، دجاج محمر تاع برا ماشي تاع الدار. برك حبيت نشارككم ونقول لكم باللي الريجيم ماهوش حرمان، تقدري تاكلي من كل حاجة لكن كميات محدودة. ابتداء من الاسبوع المقبل ان شاء الله راح نديرو مع بعضنا روتينات تحت رعاية ال coach حنان ان شاء الله، يعني يوميا ينزلوا فيديوهات تحت الرعاية تاعها. يعني انا صح راني ملتزمة هنايا بهاد les régimes، بصح نعطيكم ريجيم يعني حتى لكل الفئات، وراح نهضروا عليه من خلال الفيديو ان شاء الله. كونوا في الموعد حبيباتي وبارطاجيونا القناة هكا باش تكبر، واللي عندهم اهتمام بالريجيم يزيدوا يدخلوا القناة، مرحبا بهم. هذا هو عشايا، عندنا صدر تاع الدجاج ديت منه كمية، يعني هذو الدجاجات راهم صغار، ديت صدر، نص صدر ماشي صدر. وصراحة ما كملتوش، كان عندي stress تاع الخدمة، ما قدرتش ناكل، كنت مقلقة parce que كان اول يوم ليا ندير محاضرات وحدي في العمل تاعي، حاجة ماشي سهلة. قلت لهم شغل راني نجوز في الباك. الحمد لله فاتت لا ما شاء الله، والالقاء تاعي عجب القاده، الحمد لله، هذاك هو المهم. هنا هذا هو العشا تاعنا، شوية شلاضه، عصره قارص، حاجة خفيفة ظريفة. هنا تقدروا تاكلوا معاها 30 غرام تاع الخبز. انا وليت نيفيتي الخبز، راني كليت الصباح، هي مع انه مسموح لي تاني في الليل لكن ما حبيتش ناكل. المهم حبيباتي، هنا جيت ندير لكم détox الباذنجان اللي ديما تقولوا لي شهرزاد détox الباذنجان، وفي المستقبل راح نزيد لكم انواع بزاف تاع les détox هكا تعتمدوهم. شوفوا هنايا normalement ريتلا تاع ما انا راح ندير نص حبه باذنجان. هنا عندي شوية كركدي، هو détox يعني ماشي obligé يكون فيه الكركدي، لكن انا شفت واحد الدكتور في التيك توك قال لهم يعني باش يتنحى لكم le goût هذاك تاع الباذنجان القاسح، كاين اللي ما يحبوش، ديروا شوية الكركدي. الكركدي يعطيك قروصيه، شغل واحد ال goût. هكا شغل قروصيه. الا كنتي دايرته بالسكر يجي شغل شربات، كيما على بالكم خاوتنا المصاروه يقدموه في العراس شربات وكل شيء في القهاوي، لكنه مفيد جدا. راح نزيد نعطيكم عليه معلومات لاحقا ان شاء الله. الكركدي كتبوا فوائد الكركدي في جوجل ولا في اليوتيوب يخرجوا لكم. هو كي يتشرب بارد يحبط la tension، كي يتشرب سخون يطلع la tension normalement هكذا، الا ما خانتنيش الذاكرة، لكن نتاكد لكم غالياتي. لكن هنا كي تشربيه في ال détox ماحش يضر، لانه رانا دايرين كمية خفيفة، ماناش دايرينه مركز. هذه هي يعني صحاب الضغط الدم ما يكتروش منه، سوا بارد سوا سخون، لكنه جد مفيد للصحة. هنا في هاد ال carafe انايا ترفد لي ريتلا تاع ما، درت نص حبه باذنجان، وندير واحد 3 ولا 4 شرائح تاع citron هكذا خفاف. اللي يحب يدير النعناع يدير، انا ما عنديش النعناع، لكن هو الاحسن، احسن détox القاضي قاهر على الدهون، ديريه وحده، تشربي الماء تاع الباذنجان وحده وما تزيدي له والو. لكن برك حنا نزيدو، ولا اللي ما عندهاش القارص دير له zeste و citron، يعني بوشور الليمون. على بالي بلي كاع تجمدوهم كي يكون الموسم تاع القارص، ترابيو القارص وتكونجليو ال zeste، تسمى ذاك ال zeste تاع القارص ديري منه غير مغرفه صغيرة في الماء نتاعك. انا هاد القرعة راني وجدتها نخليها تبات غدوه ان شاء الله، من خلال يومياتي مع الريجيم على مدار النهار كامل نشربها، وساعات نكملها والله غير مع الصبحه، يعني تلحق الوحدة نكون كملتها، نعاود غير في نفس الباذنجان والقارص نعاود نعمر ما، تسمى نكمل به l'après-midi، نكمل به العشية. بزاف بزاف مفيد وقاهر للدهون. الايام المقبلة راح نمد لكم détox ات واحد اخرين تاع الكرافس، تاع بزاف بزاف، يعني كاين les détox تما يعاونوك بزاف في فقدان الوزن. تقولي ليش ما عنديش courage، ما تقولي ليش، صحتك سبق من كلش، ما كاش حاجة اهم في الدنيا هذه قد صحتك، تخطيك صحتك ما عندك والو. خليها نصيحة وحطيها كما يقول المصري حلقة في ودانك. هنا كيما راكم تشوفوا راهو غير يتلق، وقد ما يقعد يتلق مليح. على بالكم انا مالف ال détox كي نخرج نمشي برا، يعني راني يامات الريجيم نخرج نمشي برا، ندي قرعه نعمرها تاع سعيدة ونديها معايا برا ونمشي ونشرب، ما نجي ندخل للدار نكون كملت هذيك الريتله ونص. ما شاء الله. تخفافي بالخف، يتنحى عليك هذاك stress تاع الثقل الزايد، تولي خفيفة، الريجيم يخفك، تولي فراشه طيري هنا ولهي، même تكوني شوية سمينه même تكوني بطبوطه، الريجيم يخليك خفيفة، معده تاعك خفيفة، فبالتالي نهارك يجوز خفيف. هذه هي، هذا هو الفيديو تاعنا تاع اليوم غالياتي، عطيتكم مقتطفات كيفاش جوزت نهاري واش كليت، وال détox اللي تقدروا تعتمدوه الايام المقبلة ان شاء الله. نحبكم بزاف، تهلاو في رواحتيكم، والارادة ثم الارادة ثم الارادة، ما تقولي ليش كاع فشلت. نحبكم بزاف، في امان الله.